بيك ماما. سلام البنات، واش راكم خياتي العزاز؟ واش راهي صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وصحتكم مليحة. نتمنى الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل بخير، مهنيين وفرحانين. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيت نشارك مع خياتي بعض مشترياتي من ال cosmétique مع الاسعار، وكل حاجة راح نعطيها لكم مع السعر تاعها. تابعوني حتى الاخير، ما تنسوش الدعم تاعكم بال like والاشتراك فضلا وليس امرا، وفي ميزان حسناتكم. بديت لكم لهنا بالمخماريه كما راكم تشوفوا من la gamme baby powder. هايلة يا البنات، روعه روعه. شوفوا كاين هذه ال rose، كاين ال bleu، كاين الموف. انا نستعمل غير هذه ال rose، الاخرين مازال ما جربتهمش، واللي جربتهم وعجبوها تحط لي تحت في التعليقات باش نستفادوا كامل. تخلي لك la peau نتاعك رطبه ويبقى ال corps نتاعك يريح ريحه النقا. هذيك تخرجي من la douche وتنشفي مليح ديريها، روعه البنات ما شاء الله. السعر نتاعها يدير 85,000. واللي جربت اي مخماريه من la marque واحدة اخرى تحط لنا في التعليقات، ماذا بينا نجربوا معاكم. وشوفوا ال gel douche نتاع baby powder راهو يدير 68,000 كيما راكم تشوفوا. la bouteille نتاعو كبيرة ورايحه تشد لك اذا كنتي غير انتيا تستعملي، ويناسب البشرة الحساسة. شوفوا ما نحكي لكمش على هذيك الريحة النقا، surtout اذا استعملتوه واستعملتو موراه المخماريه. غسول ومطهر المناطق الحساسة راهو يدير 65,000. gel intime وتستعمليه مرتين في الاسبوع، ما تستعمليهش كل يوم. déo intime راهو يدير 48,000. معطر ومطهر للمناطق الحساسة، هذا بزاف اللي راهم يغلطوا فيه ويديروه على la peau نتاعهم مباشرة، لانه راح يهيج لكم البشرة نتاعكم و surtout المناطق الحساسة. ردوا بالكم خياتي، هذا يندار على الملابس الداخلية. وما زلنا مع la gamme baby powder، وما نحكي لكمش على هذه la brume، روعه يا البنات. عندها واحد الريحة، ريحه النقا، ريحه les bébés، surtout اذا تبعتي la gamme نتاعك. شوفوا دير 75,000. جربوها وردوا لي تحت في التعليقات. وبالنسبة لهذه la gamme راهي بزاف هايلة، surtout اذا كنتي عروسه وراكي تجهزي ننصحك بها ما شاء الله. وماذا بيكم خياتي كي تروحوا تشروها، اذا شريتو ال rose شرو كامل rose، ولا شريتو موف اشرو كامل موف، لانه كل وحده والريحه نتاعها. نروحوا la gamme Vichy غسول الوجه ولا بديل الغسول. اللي راكم تشرو الغسول ب 400,000 و 500,000، جربوا هذا راهو غير 65,000. يرطب لكم البشرة نتاعكم وينظفها مليح. تستعمليها على حسب نوع البشرة نتاعك، كاين ال vert، كاين ال bleu، كاين ال rose، كيما هذه نتاع البشرة المختلطة والجافه والباهته واللي عندها مسامات واسعة. وباش تعطيك نتيجة ما شاء الله تبعيها بالمقشر اللي راهو مخدوم بالشيء الاخضر والخيار لاصحاب البشرة المختلطة، راح يغلق لك كامل المسامات ويخلصك من الجلد الميت. جربيه وشوفي النتيجة، راهو يدير 50,000. وما ننساوش البنات المرطبات كما راكم تشوفوا، كريم الليلي وكريم النهار راهم يديروا 50,000. كما راكم تشوفوا هذا الكريم النهار pH 5 يعمل على الحماية والترطيب، الدور نتاعو يرطب البشرة ويناسب جميع انواع البشرة. ديريه في النهار قبل المكياج، وثاني la peau نتاعك بالخف تشربو، راهو ينقي ويرطب ما شاء الله. كريم ليلي pH 7 يصلح لجميع انواع البشرة، يغذي بعمق وينقص الخطوط والتجاعيد ويشد البشرة ويناسب البشرة الجافة والعادية. تستعمليه في الليل بعد ما تنظفي البشرة نتاعك بالغسول. وبالنسبة للسعر نتاعهم 50,000 للوحدة. كريم للترطيب للرجلين أعزكم الله دير 45,000. موالفة نشري نتاع la gamme baby powder ثاني راهي هايلة بالبزاف. هذه المرة ما لقيتهاش، لقيت من la marque Vichy، قلت نجربها ونشوف est-ce que مليحة ولا لا لا. وثاني البنات لهنا كنت شريت. Lait corps من la marque Garance Mino. ملفا نستعمل ال vert، هذه المرة حبيت نجرب ال rose. عجبتني، دير 50,000، بصح هذه ما تطولش الريحة في ال corps نتاعها كيما المخمريه، والقوام نتاعها يجي شوية خفيف، ما يجيش ثقيل. بالنسبة ليا قيس ما جربته نعطيكم رايي فيه، انه يرطب برك، ما يخلي لكمش هذيك الريحة القوية في ال corps تاعكم. يا ربي تقعد 3 سوايع مش راح تطول معاكم. صراحة ما يستهلش هذيك الضجة اللي كانوا دايرين عليه حالة انه مليح، و même ال gel douche تاعو ما نكذبش عليكم خياتي ماشي حتى لثما. نزيد عليه يا ربي 30 mille، 40 mille ونروح نشري المخماريه، راهي راح تشد معاكم وترطب لكم وتخلي لكم ال corps نتاعكم ما شاء الله. وكل وحده والراي نتاعها، وكل وحده على حساب التجربة نتاعها. انا عطيتكم الراي الشخصي، ما قلت لكمش ماشي مليح. كاين اللي راها تستعمل فيه وعجبها، وكل وحده والذوق نتاعها. معطر الجسم والشعر 95,000، هذا اوي الكبيره. كاين الصغيرة دير 55,000 ولا 65,000 على ما اظن. شوفوا كاين فيها ال bleu وكاين فيها ال rose، تعطيكم واحد la fraîcheur، واحد الريحة ما شاء الله. انا كنت جربت الصغيره، كي عجبني شريت الكبيرة قباله هكذا باش ما نزيدش نحوس. معطر الجسم والشعر هناء، هذا ثاني راهو خرج غير كيما يدير 70,000 كيما راكم تشوفوا. كي تلاقيت بيه حبيت نجربه ونشوفه، بصح هايل روعه البنات، عنده واحد الريحة ثاني ما شاء الله. في الاول كنت نستعمل غير ايفوريا الصغيرة ولا الكبيرة، كيما هذه فيكتوريا اللي راكم تشوفوا فيها ثاني عندها ريحه ما شاء الله. هذه راهي قريب تخلص، هذه ما شريتهاش مع هذو المشتريات، كي رحت نحوس عليها لقيتها ما كاش. شوفوا حبيت نوري لكم ما شاء الله البنات، ماهيش غالية بزاف، la bouteille تشد لكم. هذه كنا نقول لكم راهي شدت لي 3 شهور 4 شهور، بصح غير انا نستعمل، ما كاش اللي يستعمل معايا. Surtout هذه ال rose اللي راكم تشوفوا فيها، جربوها وراكم رايحين تشوفوا. وثاني هذه ايفوريا خياتي راهي دير 50,000، هذه la bouteille صغيرة تقدري تخرجيها معاك في ال sac، تقدري. شوفوا كاين هذه الموف وكاين ال vert ثاني روعه البنات. ال vert ما رانيش كامل نتلاقى بها، ال vert ماشي ال vert pistache، ال vert لاكوست على حسب ما قالت لي ال vendeuse، قالت لي غير نجيبوها يطيروا بها ماهيش كامل تقعد. وكنت شريت سيروم للشعر فينوس، مانيش موالفه نستعمله، اول مرة نشريه. موالفه نستعمل غراسياس ولا سواليس، كي ما لقيتش شريت فينوس وقلت نجربه ونشوفه. وماذا بيا خياتي كراني نشارك معاكم، اي وحده ما شافت ال produit ومجربته déjà من قبل تحط لي في التعليقات est-ce que مليح est-ce que ماشي مليح. وكنت شريت لهنايا حكاكه الارجل 45,000، فيها deux pièces لداخل، فيها la râpe وفيها هذيك اللي تجي حرشه كيما الحجرة، ما على باليش كيفاش يسموها كيما راكم تشوفوا. Deux pièces ب45,000. ودرك خياتي حبيت نشارك معكم هذا الماسك اللي مازال ما جرباتوش، ونقول لك راكي مراتيه، Hair Mayonnaise غني بالبروتين والبيض والزيت زيتون. اللي عندها شعرها ضعيف ومتضرر من les mèches ولا من البالياج ولا شعرها يتكسر وناقص التغذية، هذا ليكم. القوام تاعو جاي ثقيل شوية، وكي تحطيه على شعرك راح يتوزع بكل سهولة. بالنسبة للريحة نتاعو راهي خفيفة وماشي ريحة المايونيز كيما كانوا يقولوا. كيما راكم تشوفوا خياتي لهنايا كنت استعملته واحد 4 مرات على شعري فيه les mèches، كان شعري متضرر ومتكسر، surtout كي نروحو نجبدو شعرنا ب lisseur على les mèches، ما عندي ما نحكي لكم، يولي يطرطق وحده ويولي يتفتت. شوفوا خياتي بعد ما استعملت الماسك هذا Hair Mayonnaise على الشعر لأول مرة، ولا لي رطوب ولا لي طري ما شاء الله، ماشي كيما كان من قبل. و même كي نجوز عليه la brosse نحسها تمشي ما تحصلش، ويدير لي التشابك كيما كان من قبل. Les mèches وال balayage راهم ينشفوا الشعرة، بصح كي تجربي هذا الماسك ولا هذه la gamme راكي رايحة تشوفي اللمعان والحيوية اللي راح تعطيها لك في الشعر تاعك. شوفوا خياتي انا هذيك الماسك كنت شريته من قبل، كانت هذا الشامبو وال après-shampoing مازال ما خرج. من بعد خياتي كي رحت نشري تلاقيت بيهم، بصح لقيت الشامبو وال après ما لقيتش لحد الساعة، مازال ما جربتش الشامبو. قلت حتى كي نشري ال après-shampoing ونجربها ونعطيكم رايي فيها بكل صراحة. والمكونات اللي في الماسك راهم في الشامبو. وشريت la brosse ال massage لفروه الراس، كما راكم تشوفوا الدور نتاعها يحفز على نمو الشعر، وثاني تستعملوها كي ديروا هكا كاش حمام زيتي ولا، المهم ما تستعملوهاش على الشعر يكون مشمخ، لازم تستعملوها على الشعر يكون ناشف، لانه اذا استعملتوها على الشعر مشمخ راح يدلكم الاتلاف في البصيلات الشعر، قادر يطيح لكم شعركم. لازم تستعملوها على الشعر يكون ناشف. ديروا حركات دائريه على شكل ماساج، وتقدروا تستعملوها ثاني كي ديروا حمام زيتي، تقدروا تستعملوها عادي. كاين هذه نتاع البامبو كما راكم تشوفوا، وكاين تاع السيليكون. انا عجبتني هذه، كنت ديتها ب45,000. اللي لحقت معايا لهذه المرحلة نقول لك حبيبتي ما تنسيليش هذاك اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وزيدوا تحفزوني باش نزيد نحط لكم ونشارك مع خواتاتي كل حاجة فادتني. و même اي produit ما عجبنيش ما فادنيش راح ن partager مع خواتاتي ونشارك معكم بكل مصداقية. كنت شريت الموارد كما شفتوا نتاع ابو سعد، كنت خلصته 15,000. وثاني كنت شريت ال coton disque باش ن démaquiller به. وثاني خياتي كنت شريت هذا ال ricil، هذا كما راكم تشوفوا ماسكارا فيه ال volume ما شاء الله، كنت خلصته ب50,000. اول مرة استعملته déjà لهنا كي راني ن monter لكم في la vidéo، كنت déjà استعملته زوج مرات ولا ثلاثة. هنايا حبيت نفتح لكم باش تشوفوا la brosse نتاعو كيفاش كبيرة وباينه راهي تطلع وما يجيش ناشف الداخل. كاين بعض الماسكارات كي تروحي تشري تلقايه ناشف الداخل، وكاين بعض ال cosmétiques يقول لك ما تقلبيش يخاف يفسد له. déjà كاين بعض les cosmétiques يحط لكم ال testeur باش تشوفوا انتيا كي يعجبك روحي قولي له اعطيني هذاك اللي يكون مغلوق cacheté هكذا باش تضمني انه ما راهش ناشف الداخل وراهو جديد. هادو صوالح ما لازمش كامل تتكلخوا فيهم، surtout la date خياتي، لازم تقلبوا la date في هادو les produits. كاين اللي يكونوا déjà la date نتاعهم ماتت، كاين اللي تكون قريب باش تموت. انتم حاولوا كيفاش تشروا الحاجة اللي تكون بعيدة في la date نتاعها، حتى اذا طولت معاكم ما راح يصرى لها والو. ماشي تروحوا تشرو les produits بالكي والكوا من بعد la date تاعهم تموت، ما تستغلوهم في حتى حاجة. كاينه اللي تستعمل les produits هي وحدها، وهذاك ال produit راح يطول معاها، على هذاك لازم la date باش تضمنوا صوالحكم وما تخسروش دراهمكم، ما تقيسوش دراهمكم غير هكاك في الهواء. كنت شريت هذه dentifrice، اول مرة نتلاقى بها، اول مرة راح نجربها. كنت خلصتها ب20,000. راهي طبية راهي صحية، ما على باليش est-ce que مليحة صح ولا لا. لا راهي مضادة للتسوس. انا في الاول كنت نستعمل مسواك ما نستغناش كامل عليه، ولا extra هذاك اللي مخدوم بالفحم. كي تلاقيت بهذه même ال vendeuse قالت لي جربيها راهي دايرة حاله، قالت لي ومليحه، حبيت نجربها ونشوف. ما راهيش غالية، راهي دير غير 20,000. واللي جربتها ماذا بينا تحط لنا تحت في التعليقات. وكنت شريت لهنا la brosse à dents وخلصتها ب12,000، ما على باليش اذا صح ال prix تاعها ولا غلط في ال prix. المهم les brosses à dents لازم نبدلوهم كل 3 شهور على جال الصحة نتاع الأسنان نتاوعنا. وكنت شريت لولادي لبنتي ووليدي واحدة واحدة كيما راكم تشوفوا هكذا. لازم نعلموا وليداتنا من صغرهم ي brosser وينقوا، النظافة لازم تكون من الصغر. كنت شريت زوج ب20,000، 10,000 للوحدة، وحدة للطفل ووحدة للطفلة كيما راكم تشوفوا خياتي. شريت لهم كيف كيف باش ما يتعاندوش، بدلت لهم برك les couleurs. وشريت لهم dentifrice ثاني وحده وحده، كنت خلصتها ثاني على ما اظن 10,000 للوحدة. دوك يفوت لكم السعر اسفل la vidéo. وكنت شريت لهم shampoing gel douche deux en un، اول مرة راح نستعملها، ما حبيتش نشري لهم وحده وحده، قلت نشوف est-ce que مليحة ولا لا. لا اذا لقيتها مليحة ماذا بيا نشري لهم كل واحد وحده. كنت خلصتها ب28,000 كيما راكم تشوفوا. وثاني خياتي واش شريت؟ شريت لهنا stick نيفيا نتاع الرجال مزيل العرق يدير 45,000. هذا stick نتاع الرجال راح ينحي لكم كامل الكحوليه والاسوداد في les aisselles. شوفوا انا كنت موالفه نستعمل stick نتاع baby powder ما لقيتهاش، كنت شريت هذه نتاع رجال ما شاء الله خياتي راهي نقصت. وشريت لهنا فازلين للارجل اعزكم الله، فازلين اللي كامل ما تخطينيش للترطيب. انا نحب نستعمل فازلين نتاع les bébés. وثاني خياتي واش شريت لهنايا، كنت شريت هذا ال gommage نتاع ال corps روعه البنات، مقشر الجسم يدير 85,000، يقومي لكم la peau نتاعكم الجسم نتاعكم ما شاء الله. عنده بزاف les senteurs كيما هذا يريح ريحه الشوينغوم، ريحه الانتعاش، بزاف روعه البنات. اللي جربت اي نوع نتاع ال gommage تحط لنا في التعليقات خياتي، اذا كاين احسن من هذا نجربو ونشوفو. وكي نقولوا الصيف نقولوا السخانه، نقولوا البحر، نقولوا الشميسه، لازم لنا écran total البنات. لازم كي تكونوا رايحين للبحر ولا خارجي لازم لكم écran total. انا نستعمل هذا Kaliderm، نشري ب65,000. وكاين عدة les marques كيما فينوس كيما مايك، انا نستعمل Kaliderm ومنين ذاك نستعمل فينوس. ولهنا خياتي حبيت نوري لكم هذه البارفام تاع اميرة العرب، كان نشريها للزوج بصح انا ما نستعملهاش في الصيف. كيما هذو الروايح يجوا ثقال شوية نستعملهم في الشتاء، في الصيف انا نحب les brumes بزاف. المهم راني وريتها لكم، راني مخليتها للشتاء ان شاء الله ونولي نستعملها باذن الله. وكانوا هذو هما المشتريات من ال cosmétique، كل حاجة عطيتها لكم بالسعر نتاعها باش تستفادوا، وكل وحده راهي تستعمل من هذو المنتوجات تعطينا رايها فيها، est-ce que مليحة ماهيش مليحة، كامل نستفادوا مع بعضنا. وراح نزيد نشارك مع خواتاتي اي gamme جا عليا، surtout هذاك فيجي اول مرة راح نستعملوه نعطيكم رايي فيه، même la gamme هذه نتاع هير مايونيز. ثاني خياتي راح نشارك معاكم كيفاش راح نستعملوها و est-ce que جات على شعري كي طولت بها ولا لا لا. هنايا خياتي كنا لحقنا نهاية la vidéo، ما بقى لي نقول لكم اتهلاو في روحكم، وما تنساوليش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. واللي اول مرة دخلت عندي نقول لك روحي ضربي طله في القناة، شوفي المحتوى، شوفي les vidéos، اذا عجبتك القناة خلي لي الدعم نتاعكم، وما تنساوش ال partage مع العائلة والاصدقاء. ونطلب منكم خياتي تكثروا لي les j'aime باش يطلع الفيديو باش تزيدوا تشجعوني. اي وحده راهي حابة كاش وصفه ولا تدبيره تحط لي تحت في التعليقات. هنا خياتي ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد.